زينة شبابنا تستقبلهم أوروبا، وزبالة إفريقيا تستقبلهم تونس. تفرجوا معايا الهم. يا بابا شوية. Vas-y, te bouge pas. Vas-y, casse-toi. هذم صغار هكا ملك يكبروا شويش باش يعملوا فينا، والله الله يسترنا يستر بلادنا. انا كهبات لتونس مؤخرا في الزنيق الكل شفتهم، في التريكن الكل شفتهم قاعدين يطلبوا بولادهم. يا اخي قولوا لي مش التسول جنحة يعاقب عليها القانون ولا انا غالطة؟ بالحق احنا في مأزق، والدولة مطالبة توفر لهم الصحة والتعليم وتخضع لاتفاقية الأمم المتحدة. العدد متاعهم انتشر ولا رهيب في تونس، تنساهم تولد مرتين في العام، راهو ماهوش معقول. بالحق لابد من حلول عاجلة، خاطر الشيء هذايا ولا مقرف ومحزن، والأمور خرجت على السيطرة وزادت عن حدها، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وسأتركم لكم التعليق.